السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل مربع الوردة الأفريقية لعمل مفرش سرير أو بطانية بيبي في منتهى الجمال والروعة والشياكة وفي منتهى السهولة إن شاء الله. المربع بتاعنا بنستخدم فيه مجموعة من الألوان وبنستخدم كمان فيه مجموعة من الغرز. بنستخدم غرزة الحشو، بستخدم غرزة السلسلة طبعا المفروض نقولها الأول، وبعد كده غرزة الحشو، وبعد كده غرزة النصف عمود وغرزة العمود بلفة وغرزة الحشو الساقطة. اشتغلنا بيها في اكتر من مشروع وان شاء الله تشوفوها النهاردة في مشروعنا النهاردة. هستخدم مجموعة من الخيوط زي ما احنا شايفين متوسطة السمك صوف مع ابرة رقم 3.5 ملم. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. اول لون بيكون معايا اللون الابيض، بسيب منه مسافة وبلف حلقة على الهواء بالشكل ده. بدخل داخل الحلقة، هلف الخيط وهخرج طرف الخيط بشد بقى في عقدة البداية. ابتدي اكون مجموعة من السلاسل 5 سلسلة، بيكون معايا الابرة حلقة، بلف الخيط واخرج منها بسم الله كده 1 2 3 4 5. هسيب السلاسل الاولى كلها واروح لاخر واحدة اللي هي كانت الاولى بالنسبة لنا. هدخل وهقفل بغرزة منزلق. داخل الدائرة اللي معانا بنرتفع سلسلتين وبنبتدي نشتغل طبعا، وبالإضافة للسلسلتين ببتدي اشتغل 15 غرزة نصف عمود، ولما نضيف ليهم السلسلتين بيكونوا 16 غرزة نصف عمود. هرتفع 1 2 وهعتبرها أول غرزة نصف عمود عندي لأن ارتفاعها سلسلتين، وبعد كده هدخل اشتغل 15 غرزة نصف عمود. ازاي بنشتغل؟ بيكون معايا على الإبرة حلقة، بلف الخيط بيكونوا حلقتين، هدخل فراغي، هسحب الخيط وهخرج معايا على الإبرة 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من التلاتة 1 2 3. كده بقى معانا 1 2 3 4 5 6. هكمل لغاية ما يكون معايا 16 غرزة نصف عمود وارجع له. كده بقى معايا 15 غرزة نصف عمود. هكمل معاكم رقم 16. معايا على الإبرة حلقة، بلف الخيط بيكونوا حلقتين، بدخل فراغي، ألف الخيط وأسحب وأخرج معايا 3 حلقات. هنبتدي نضيف لون جديد، بسيب اللون الأبيض وبجيب اللون الأسود، هسيب منه مسافة وأقفل عقدة بداية. بسحب الحلقة باللون الأسود من ال3 حلقات الموجودين عندي على الإبرة 1 2 3. هنروح لفين؟ هنروح لتاني سلسلة ارتفاع، بدخل فيها وبخلي معايا أطراف الخيوط كلها نخفيها معانا في الخلف، ألف خيط وأسحبه من تحتهم من تحت الحلقة اللي عندي على الإبرة بغرزة منزلق. ما بين كل 2 غرزة نصف عمود هدخل وهشتغل غرزة 3 غرزة نصف عمود. طيب أنا هنا واقفة فوق السلسلتين، أنا مش عايزة أكون فوق السلسلتين، أنا شايفين الفراغ اللي بعد العمود ده، هروح لغاية عنده بغرزة منزلقة وابتدي ارتفع سلسلتين 1 2 وهعتبرها اول غرزة نصف عمود موجودة عندي. هلف الخيط تاني وهدخل في نفس الفراغ. انا مش بشتغل تحت حرف الفي، شايفين الفراغ اللي ما بين العمود والعمود هو ده اللي انا بشتغل بداخله. هدخل واشتغل كمان غرزتين نصف عمود او عمود بلفة، لو حابين تستبدلوا النصف عمود بالعمود بلفة مفيش مشكلة. ده 1 2. هاخد سلسلة مسافة وهعد من تحت كام يا بنات؟ بصوا بقى، هعد 2 نصف عمود غرزتين، دي 1 2، وفي الفراغ اللي بعد الغرزتين اهو 1 2 بسيبهم وهروح مباشرة الفراغ اللي ما بينهم وبين الاتنين اللي بعديهم، بدخل واشتغل 3 نصف عمود. 1 اهو ببين الفراغ اكتر، مش تحت حرف الفي، بكرر كلامي، بشتغل في الفراغ اللي ما بين كل 2 نصف عمود. كده 1 2. احنا كده اشتغلنا كام يا بنات؟ 1 2 3، 3 بتوعنا. بعد كده سلسلة نفرق ما بين كل 2 نصف عمود، كده 1 كده 2. الفراغ بتاعي اهو اللي هشتغل فيه. بعد ما اخدت سلسلة هروح للفراغ ما بين الاتنين نصف عمود والاتنين نصف عمود اللي بعدهم واشتغل 3 نصف عمود بعدهم سلسلة. كده 1 2 3.
بعد كل 3 نصف عمود باخد سلسلة. هكرر بقى بنفس الطريقة اشتغل زي ما احنا شايفين، وبعد كده ارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني بعد ما اخدت السلسلة. هروح هنسيب 2 نصف عمود من تحت وهدخل. يبقى 1 2. في رقم 3 هلف الخيط وهدخل، هلف الخيط وهخرج، هسيب ال3 حلقات على الابرة. ابتدي اضيف اللون الجديد. بسحب من تحت ال3 حلقات الموجودين عندي على الابرة. سلسلة ونروح فين؟ في تاني سلسلة ارتفاع، وبدخل وبسحب اطراف الخيوط بغرزة منزلقة. طيب في السطر ده بنشتغل فين يا بنات؟ بشتغل داخل السلسلة. طيب انا كده واقفة داخل يعني فوق السلسلتين بس قريبة من السلسلة الاولى اللي عندي هنا في جهة اليمين. هنشتغل فيها ايه؟ هشتغل 2 عمود بلفة، 2 سلسلة، 2 عمود بلفة في نفس الفراغ. هعتبر نفسي واقفة عند الفراغ وارتفع 1 2 3 لانه عمود بلفة المرة دي. وهلف الخيط وهاجي بايدي للخلف كده فوق السلسلة. شايفين الفراغ بتاع السلسلة ده؟ هدخل وهلف الخيط وهخرج، والف الخيط واخرج من حلقتين، ارجع الف الخيط واخرج من الحلقتين الباقيين. كده بقى انا اشتغلت في الفراغ دوت 2 عمود بلفه. مش هكمل الزاويه بتاعتي دلوقتي. لما الف الدوران بتاعي كله هاجي للفراغ ده تاني واشتغل كمان 2 عمود بلفه وسلسلتين، واقفل في النهايه في 3 سلسله ارتفاع. ما بين كل زاويه والتانيه، او ما بين كل صدفه والغرزه الصدفه اللي بعدها ما باخدش فراغات. هروح فين؟ هروح للفراغ اللي هو فوق السلسله واشتغل صدفه جديده مكونة من 2 عمود كده. 1 2 سلسلتين. 1 2. وهشرح معاكم طريقة عمل العمود بلفة. عفوا. بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف الخيط مرة واحدة لأنه عمود بلفة واحدة بيكون معايا حلقتين. هدخل فراغي، هسحب الخيط وهخرج معايا على الإبرة 3 حلقات. هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2 هلف الخيط واخرج منهم. كمان عمود بلفة في نفس الفراغ. دلوقتي هسيب ال3 نصف عمود اللي تحت وهروح ما باخدش اي سلاسل ما بين كل صدفة والتانية. هلف الخيط مباشرة واروح للفراغ بتاعي واشتغل 2 عمود بلفة. 1 2 سلسلتين. 1 2 تاني في نفس الفراغ. 1 2. بسيب ال3 نصف عمود واروح فوق السلسلة اشتغل صدفة مكونة من 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود، والسطر بتاعي كله بيكون بنفس الطريقة. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني بالشكل ده. خلصت اخر صدفة معايا، لكن لسه ما كملناش الصدفة الاولى بتاعتنا. داخل نفس الفراغ اللي اشتغلت فيه 3 سلاسل وعمود يعني 2 عمود بلفة، هدخل تاني واشغل كمان 2 عمود بلفة. 1 2 وسلسلتين. وهنكمل السطر اللي جاي بنفس اللون في تالت سلسلة ارتفاع. 1 2 3 هدخل وهقفل بغرزة منزلقة. السطر اللي جاي دوت بنشتغله فين يا بنات؟ داخل كل سلسلتين في داخل كل صدفة. يعني الفراغات اللي ما بين كل صدفة والتانية ماليش علاقة بيها، بشتغل بس فين؟ داخل السلسلتين اللي داخل كل صدفة. يعني ما بين كل 2 وعمود بلفة سلسلتين 2 عمود بلفة داخل السلسلتين هما بس اللي بشتغل. هتجاهل الفراغات اللي ما بين الصدفة والصدفة. طيب هشتغل ايه داخل كل سلسلتين؟ هشتغل 7 غرزة عمود بلفة. هنرتفع 1 2 3 وهعتبره اول عمود بلف موجود عندي هنا في الفراغ ده. وهلف الخيط وهاجي للخلف كده، ادخل في الفراغ بتاعي واشتغل العمود بلفة رقم 2 علشان خاطر ما افضلش امشي بمنزلقة لغاية ايه؟ لغاية الفراغ اللي هو فيه السلسلتين دول. هعتبر نفسي هنا اشتغلت 2 عمود بلفة. هنكملهم طبعا ب5 في نفس الفراغ، بس لما الف الراوند بتاعي السطر بتاعي كله واوصل لسلسلتين هكمل كمان 5 غرزة عمود بلفة. ما بين كل 7 و7 ما باخدش سلاسل مسافة، مباشرة بلف الخيط على الإبرة. اتفقنا مع بعض هنتجاهل الفراغ اللي ما بين الصدفة والصدفة وبس فوق السلسلتين بشتغل 7 غرزة عمود بلفة كده. 1 2 3 4
5 6 7. هلف الخيط على الإبرة وهروح لسلسلتين، الفراغ ده بتجاهله، واروح لسلسلتين وأشغل 7 غرزة عمود بلفة، وهكذا فوق كل سلسلتين بشغل 7 غرزة عمود بلفة. هكمل وارجع لكم نكمل آخر 7 مع بعض. رجعت لكم تاني بعد ما خلصت آخر 7 غرزة عمود. بكمل بقى ال7 اللي احنا كنا اشتغلنا منهم 2 عمود بلفة، كانوا أولهم 3 سلاسل. هروح لنفس الفراغ واشتغل كمان 5 كده، 1 وهعتبره رقم 3 لان انا عندي كده 1 2 وده رقم 3، 4 5 6 7. طيب في ال7 هسيب اخر حلقتين وهبتدي اغير اللون الابيض تاني. هسحبه من عندي على الابرة بالشكل ده، واروح لتالت سلسلة ارتفاع بدخل وبقفل بغرزة منزلق بالشكل ده. كده خلصنا 7 عمود بلف موجود عندنا وضفنا اللون الجديد. هرتفع سلسلة واحدة بس، وفي نفس الفراغ هو هشغل غرزة حشو. هيقابلني العمود الاخير، هدخل طبعا اشغل فوقيه كمان غرزة حشو. طيب دلوقتي هيقابلنا ايه يا بنات؟ او قابلنا ايه؟ هيقابلني الفراغ اللي هو ما بين كل 7 غرزة عمود وال7 غرزة عمود اللي بعده، وتحت منه الفراغ اللي احنا كنا متجاهلينه فاكرينه. هروح بقى هسيب الفراغ اللي فوق ده وانزل للفراغ اللي تحت، يعني هسيب هنا ومعايا حلقة على الإبرة وهنزل للفراغ اللي تحته. هدخل ومن الخلف كده هسحب الخيط بتاعي واشده تاني كده، وارتفع بالخيط لغاية ما ايه اوصل لنفس المكان او الارتفاع اللي انا واقفة عنده. معايا حلقتين هلف الخيط واخرج منهم بالشكل ده. بكون عملت غرزة حشو ساقطة في الفراغ اللي هو تحت الفراغ اللي ما بين كل 7 غرزة عمود بلفة زي ما احنا شايفين. هيقابلني وطبعا بتاخر شغل كده شوية لاني عايزة حرف الفي او الفراغ اللي هو فوق اول عمود بلفة موجود عندي ده. هدخل وهشغل غرزة حشو، واللي بعده كمان غرزة حشو. فوق كل عمود من ال7 بشغل غرزة حشو واحدة كده، 1 2 3 4 5 6 7. بعد ما خلصوا معايا ال7 بنعمل طبعا ايه يا بنات؟ عندنا وصلنا للفراغ اللي هو ما بين ال7 وال7، بتجاهله وبنزل الفراغ اللي احنا كنا سايبينه او متجاهلينه في السطر اللي قبله وبعمل غرزة حشو ساقط. ازاي بعملها؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بسيب بقى الفراغ اللي فوق وبنزل اللي تحت منه. هدخل هسحب من الخلف الخيط بتاعي وهرفه وهخرج واشد الخيط بتاعي لغاية ما اوصل لارتفاع الغرزة اللي انا فيها او السطر اللي انا فيه. معايا حلقتين هلف الخيط واخرج منه زي ما احنا شايفين. هيقابلني اول غرزة عندي اهي، بدخل واشتغل فوق ال7 غرزة عمود بلفة، 7 غرزة حشو زي ما احنا شايفين، وبعديهم بعمل غرزة حشو ساقطة على الفراغ اللي تحت اللي هو كان في السطر اللي قبل السطر اللي احنا كنا شغالينه اللي فات. هكمل بنفس الطريقة وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني في نهاية السطر. بكمل بقى ال7 غرزة عمود بلفة فوقيهم 7 غرزة حشو، كنا اشتغلنا منهم 2. نكمل بقى على ال5 الباقيين كده. ده رقم 3 4 5 6. في رقم 7 هدخل هسحب الخيط وهخرج وهسيب اللون الابيض واجيب اللون الرمادي اللي بنختم بيه المربع. بنبتدي نكون بيه المربع وبنختم بيه بردك المربع بتاعنا. اخرج من الحلقتين اللي عندي على الابرة وهروح فين؟ شايفين اول غرزة اشتغلناها بروح فوق حرف الفي الضلعين عندها واقفل بغرزة منزلق. في نفس الفراغ اللي انا واقفة فوق منه هرتفع سلسلة ارتفاع غرزة الحشو وهشتغل فوق نفس الفراغ هو غرزة حشو، واروح للفراغ اللي بعده كمان غرزة حشو. يبقى احنا اشتغلنا كده 2 من ال7 اللي في الوردة دي. هنكمل بقى ايه؟ هنلاقينا نفسينا كده فين؟ فوق الغرزة طبعا اللي كانت ساقطة. هشتغل فوقيها ايه؟ بردك غرزة حشو بالشكل ده، وهشتغل على 4 غرز موجودين عندي غرز حشو بردك كده. 1 2 3
4. اتبقالي من الورقة دي كام؟ اتبقالي 3. 1 2 3. اول غرزة منهم هشغلها غرزة نصف عمود، الف الخيط هدخل هلف الخيط وهخرج، معايا 3 حلقات هلف الخيط واخرج منهم التلاتة. اللي بعدها 2 عمود بلفة فوق كل غرزة منهم، يبقى كده 1. اللي بعدها كمان عمود بلفة 1. طيب هيقابلني بقى الغرزة الساقطة، بشتغل فيها عمود ب2 لفة، 3 سلسلة عمود ب2 لفة في نفس الفراغ. بنشتغل العمود ب2 لفة ازاي؟ بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف 1 2 مرة، لأن ده عمود بلفتين بقى معايا 3 حلقات، الأساسية واللفتين بقوا 3. بدخل فراغي فوق الغرزة الساقطة، هسحب الخيط وهخرج، معايا على الإبرة كده كام؟ 4 حلقات. هلف الخيط وأخرج من حلقتين اتبقوا 3، هلف الخيط وأخرج من حلقتين اتبقوا 2، هلف الخيط وأخرج منهم 3 سلسلة 1 2 3. تاني في نفس الفراغ بلف الخيط 1 2، بدخل هو نفس الفراغ، ألف الخيط وأخرج، ألف الخيط وأخرج من حلقتين، ألف الخيط وأخرج من حلقتين، ألف الخيط وأخرج من حلقتين. كده عملنا أول زاوية موجودة معانا. بعديها بنشتغل على الغرزتين اللي جايين، كل واحدة فيهم غرزة عمود بلفة 1 1. كده 1 عمود، واللي بعدها كمان 1 عمود، واللي بعدها نصف عمود. بعد كده هنشتغل غرز حشو، كده 1 2 3 4. هتقابلني غرزة الحشو الساقطة بردك فوقيها غرزة حشو، يبقى كده 5. وهاخد أول 4 غرز، كده 6 7 8 9. يعني من كل ورقة باخد 4 غرز حشو. هيقابلني الغرزة الساقطة، مرة بعمل فيها زاوية زي اللي احنا عملناها هنا، ومرة بشتغل فوقيها غرزة حشو زي ما احنا شفنا ايه في المجموعة دي. بيكون معايا 4 حشو هنا و4 حشو هنا، والحشو اللي في المنتصف فوق الغرزة الساقطة بيكونوا 9 في المكان اللي في المنتصف ده. طيب بعد ما اشتغلنا 9 غرزة حشو، عرفنا طبعا هو عددهم ايه واشتغلناهم فين بالظبط، هنروح نكمل الغرزة اللي جاية نصف عمود، ارجع تاني اكون زاوية. الاتنين اللي بعديهم بنشتغل في كل واحدة فيهم عمود بلفة 1 عمود، واللي بعدها كمان 1 عمود، اللي بعدها بقى هي الغرزة الساقطة بتاعتنا، بنشتغل عمود ب2 لفة، 3 سلسلة عمود ب2 لفة في نفس الفراغ. كده 1 1 2 3. لفتين على الإبرة وبدخل في نفس الفراغ هو أكمل عمود ب2 لفة. زي ما احنا شايفين، بصوا بقى المربع ابتدى يتكون معانا. هرجع تاني واكرر غرزة عمود بلفة، غرزة عمود بلفة، غرزة نصف عمود، 4 بعمل فوقيهم حشو، فوق المنتصف دي بعمل حشو، بعد كده 4 حشو، وارجع اكرر الزاوية بتاعتي زي ما احنا شايفين بالشكل ده اهو. بكمل بنفس الطريقة لغاية طبعا ما بوصل لنهاية السطر بتاعي. بعد كده هرجع لكم نكمل السطر اللي جاي مع بعض والاخير، ارجع لكم لما اخلص الراوند بتاعي على طول. رجعت لكم تاني وكده يكون خلص السطر بتاعي، وكمان اتكون معانا المربع زي ما احنا شايفين. بعد طبعا ما خلصت غرزة النصف عمود بروح اكمل غرز الحشو بتاعتي. وبقفل بغرزة منزلقة فوق اول غرزة بنشتغل. طيب فوق غرز الحشو كلها بشتغل غرز نصف عمود، كده 1 2 سلسلة، وهعتبر نفسي اشتغلت في اول فراغ غرزة نصف عمود، وهكمل اللي بعدها نصف عمود، واللي بعدها لغاية ما اخلص كل غرز الحشو الموجودين عندي ال9. لكن طبعا احنا هنا في منتصفهم، فبنشتغل بس العدد اللي ايه موجود عندنا. كده 1 2 3 4 5 6
كده عمود بلفتين، عمود بلفة، عمود بلفة، نصف عمود، اخر واحدة اللي جاية كده اشتغلنا 7 غرزة نصف عمود. الغرز اللي جاية الأربعة، 1 2 3 4، هنشتغل فوقيهم غرزة عمود بلفة واحد، 1 2 3 4. اتبقى عندنا ايه يا بنات؟ اتبقى عندنا الثلاث سلاسل. هدخل داخل الثلاث سلاسل اشتغل 2 عمود بلفة، 2 سلسلة، 2 عمود بلفة، كده 1. تاني في نفس الفراغ عمود كمان، سلسلتين، 1 2، وتاني فوق السلاسل التلاتة بشتغل كمان 2 عمود بلفة، 1 2. طيب كده خلصنا الزاوية. هيقابلني العمود بلفتين بشتغل فوقيه عمود، العمود بلفة هشتغل فوقيه عمود بلفة واحدة، العمود اللي بعده بلفة فوقيه عمود بلفة، النصف عمود فوقيه عمود بلفة، هيقابلني 9 غرزة حشو بشتغل فوقيهم 9 غرزة نصف عمود، كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9. هرجع تاني اكرر فوق النصف عمود والعمود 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 ب2 لفة، هنشتغل عمود بلفة واحدة. داخل الثلاث سلاسل بشتغل عمودين سلسلتين، عمودين في داخل الثلاث سلاسل. بيكون عندي طبعا الشكل بنفس الطريقة، وبكرر المسألة دي لغاية طبعا ما بوصل الى نهاية السطر بتاعي. بشوف اذا كان عندي غرز حشو باقية بكملها طبعا في نهاية السطر، وبقفل بغرزة منزلقة فوق اول غرزة اشتغلناها في السطر بتاعنا. دي كانت فكرة الفيديو بتاعي النهاردة. مربع الوردة الأفريقية من أجمل وأرقى وأروع طبعا المربعات اللي ممكن تعملي منها مفرش سرير، وبتقدري تدخلي فيه مجموعة من الألوان. أتمنى يا رب إن هو ينول إعجابكم، وإن شاء الله في فيديو هنزل لكم كل طرق التشبيك الخاصة بتشبيك المربعات والمثلثات وكل وحدات الكروشيه. أتمنى إن الفكرة بتاعتي النهاردة تنول إعجابكم. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي، وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.